أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اذكروا يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون وإن يكذبوك فقد كذبت. यहाँ पर राल को सख्ती के साथ नहीं पढ़ना। कुज़िबत रुसुलुम मिन क़ब्लिक وإلى الله ترجع الأمور صدق الله العظيم.